مرحبا جميعا، اهلا فيكم بقناتي على يوتيوب. اذا كنتوا عم تحضروني للمره الاولى معكم سينتيا بدران. اليوم حبيت اني اعمل فيديو مغير عن كل الفيديوهات السابقه. اليوم رح حط ميك اب انا وياكم. انتوا بتعرفوا كثير منيح انه انا من الاشخاص يلي ما كثير بحبوا انه يحطوا ميك اب، ومش كل يوم بحط ميك اب. انا من الاشخاص يلي بجرب اني اعتني بالبشره تبعي اكثر من اني اخبي العيوب البشره اللي عندي اياها بالميك اب. بس في ايام بيطلع على بالي اني احط ميك اب مثل كل الصبايا، في ايام بيكون مزاجي شوي مش رايقت لي فبس حط ميك اب بحس حالي فريش اكثر، في ايام بتكون بشرتي تعبانه مثل اليوم طلع لي شي حبه شي محل فبحب اني احط ميك اب. فرح احط ميك اب انا وياكم اليوم، وحابه اني دردش انا وياكم كمان بموضوع بهم كل الصبايا. رح نحكي عن البيريود او عن الدوره الشهريه، لانه هيدا شيء طبيعي عند كل الصبايا، بس ما كتير بنحكي عنه خصوصا بالدول العربية. هو نوع من التابو. يمكن الصبية بتحكي مع أمها، مع أختها، مع رفيقتها، بس هيدا الموضوع مش لازم نستحي فيه ومش لازم نخبيه، وبس نكون موجوعين لازم نحكي بالموضوع، ولازم المحيط يلي نحن موجودين فيه يعرف إنه نحن موجوعين، ولازم يوقف حدنا بهيدي الفترة بهالكم يوم يلي نحن بنقطع فيهم ويلي هن بيكونوا صعبين علينا. يمكن في صبايا بيتضايقوا كتير، في صبايا بيتضايقوا أقل، في صبايا جسدياً بيتعبوا، في صبايا نفسياً بيتعبوا. هيدا شيء كتير طبيعي. فرح أحكي أنا وياكم بهيدا الموضوع، وخبروني أنتم بخانة التعليقات عن الأمور يلي بتواجهكم خلال هيدي الفترة، خلال فترة الدورة الشهرية. احضروني لآخر الفيديو ويلا خلينا نحط ميك اب سوا. أوكي، أول شيء رح نبلش نحط البرايمر يلي هو لازم دايماً نحط منه. اوكي، هلا انا ماني ابدا خبيره بوضع الميك اب، بس حسب ما بحضر على يوتيوب لكتير يوتيوبرز وبتعلم الخطوات الاساسيه، وبجرب اني احط القصص يلي بتلبق لوجهي. انا اكيد غسلت وجهي ورطبته وحطيت كل الكريم يلي لازم احطهم. هلا عم بحط البرايمر يلي بحطه على كل وجهي، بمسحه كتير منيح. مثل ما شايفين طلع لي حبة هون على جبيني. بفيديو سابق حكيت عن حب الشباب وكيف قدرت اتخلص منهم نهائيا. هو عن جد اني تخلصت منهم نهائيا. الحبوب يلي هلا بيطلعوا لي هن كل فترة والتانية، هو شيء طبيعي. قرب الدورة الشهرية بضل يطلع لي حبة، مرات ما بيطلع لي شيء. وانا كمان عندي ألرجي، عندي حساسية خصوصا على الغبرة. فبس كون بمحل فيه غبرة او بس كون عم نظف البيت بيطلع لي ايام حساسيه وخصوصا على جبيني، بس حبه يومين وبتروح منها لحالها. هلا حطينا البرايمر. انا ببلش اني اهتم بالعيون قبل ما احط فاونديشن واهتم ببشرتي. ليه؟ لانه انا وعم بعمل ميك اب خصوصا مثلا بس حط ماسكارا بعلي جبيني، اذا كنت حاطه فاونديشن هون رح يبين عندي كل الطاجات يلي بوجهي بس خلص. فبحط عيوني واخر شيء بظبط بشره وجهي. رح احط الكونسيلر على عيوني. انا ما كتير بكتر، بحب انه ضل اللوك تبعي يكون ناتورال وفريش. اوكي، لكن مثل ما كنت عم بقول لكم انه الدورة الشهرية منه شي عيب، مش لازم نستحي انه نحن عنا الدورة الشهرية او الفترة اللي نحن فيها لازم نكون مستحيين ومنزويين وما نحكي مع حدا. لا، ما هيدا شيء طبيعي. انه الله خلقنا نحن السيدات انه يكون عنا دورة شهرية يلي نحن من خلالها هي انه بتنظم لنا حياتنا كلها وكل هرموناتنا وكل شيء حتى للانجاب. فليه بدنا نستحي بشيء الله هو خلقنا فيه بهيدي الطريقة؟ مش لازم نستحي ابدا. اوكي، من بعد ما حطيت الكونسيلر، اوكي للون ناتورال بحب اني احط فوق جبيني، فوق جفني مش جبيني، لون يكون ترابي شوي. ايام بحطه على زهري، ايام على ترابي. هيدي الالوان بتكون هي اكثر شيء ناتورال لإلي وما بكتر كتير. بحط
برجع باخد الأمبر يلي هو من لون الكونسيلر، اوكي، وبحط منه تحت الحاجب شوي تيضل فاتح، وهيك بكون زبطت حجم الأمبر يلي هو شوي غامق. اوكي، هيدا هو. وهلا برجع بحط الماسكارا. انا في 2 ماسكارا كتير بحبهم. في عندي من لوريال البارادايس، هيدي ووتر بروف، وفي منها مش ووتر بروف كمان كتير منيحه بس هلا ما بعرف وين هي. وفي هيدي من ميبلين كولوسال كمان كتير منيحه وكتير بحبها. بيعطوا الرموش كمان شيء كتير ناتورال، ببينوا طوال وبنفس الوقت ناتورال ومش مجبلين على بعضهم وبضاينوا كتير. أنا من الأشخاص يلي كل يوم بحط ماسكارا، يعني ما بطلع من البيت من دون ما أحط ماسكارا لأنه بحسها بتفتح على العين وبتبين كثير. أنا من الأشخاص يلي عند الدورة الشهرية ما بنوجع، ما بحس بوجع، حبة دوا حتى ما باخد، بس عندي مشكلة نفسيتي بتصير بالأرض. يعني خلال فترة يومين قبل الدورة الشهرية بكون هيك حزينة، بحس حالي كئيبة، بدي أبكي من دون سبب. بجرب إني ما خلي هيدا الشعور يسيطر علي. بحط شوية ماسكارا من تحت. في أيام بنجح إنه هيدا الشي ما يسيطر علي، وفي أيام ما بقدر، يعني حسب يمكن كمان قد الواحد بيكون هو عم بيعيش بحالة ستريس خلال الفترة يلي قبل الدورة الشهرية. فبجرب قد ما فيي إنه بهيدي الفترة إني أعمل قصص بتطلع هيدا الستريس مني. يعني أول شي بلجأ هو للرياضة، الرياضة والمشي كتير بفيدوا. هلأ مع الحجر المنزلي عم بيكون شوي صعب إنه الواحد يقدر يظهر لبرا ويمشي، فهيدا الشي بيعمل ستريس زيادة علينا. بجرب قد ما فيي إنه بالبيت إني أعمل رياضة. عندي تريدميل بالبيت بمشي عليها. بس هيدا الشي بيساعدني. يعني بجرب بهيدي الفترة أعمل القصص يلي بحبها. أيام بطبخ، فيش خلق بالطبخ، بعمل قصص طيبة بحبها. أيام بس بكون بحاجة إني أقعد لحالي أسمع موسيقى، إني ما أشوف حدا يمكن من العالم. بس في أيام الواحد بيكون مضطر خلال هيدي الفترة إنه هو بده يروح على شغله أو بده يروح على جامعته، فما في يقعد يعمل القصص يلي بتريحه. كرمال هيك بهيدي الفترة يلي نحن بدنا نروح فيها على أشغالنا أو على جامعتنا أو على مدرستنا، بدنا نجرب قد ما فينا إنه نحن نروق حالنا. ومش غلط إنه نقول للأشخاص يلي محيطين فينا إنه إذا سألونا شو بكون ليه متضايقين، مش غلط نقلن ليه، إنه ما هيدا شيء طبيعي، وخصوصاً نحن بين الصبايا بين بعض، ما إنه كلنا عنا الدورة الشهرية. وإذا كنا من الأشخاص يلي مننوجع كتير، فليش ما بناخد دوا؟ في كتير مسكنات ألم بتفيدنا، بتساعدنا، بتخلي هاليومين 3 يقطعوا بسلاسة أكتر. يمكن من الوجع ما يروح بالمرة كلياً، بس بنكون عم نخفف شوي على حالنا. اوكي، انا هلا عملت عيوني، مشطت حواجبي، هلا رح احط الفاونديشن على وجهي. انا الفاونديشن بستعمل شيء طبي كرمال بشرتي لانها حساسه. الي كتير زمان بستعمل هيدا الفاونديشن وما عم غير عنه، اسمه توليريان من لاروش بوزي. اوكي، هيدا هو. بستعمله، مش كتير بحاجه اني غير. هو خفيف، منه سميكس، ولا كل يوم هيدا الفاونديشن كتير بحبه. اوكي، بحط منه كمية كتير قليلة ورح تشوفوا قد ايه انه هو بغطي، ما بكتر كتير. ماني من الاشخاص اللي كتير بحبوا ميك اب، ما بحب الميك اب يضل على وجهي وقت طويل بحس فيه. اوكي، هلا حطيت الفاونديشن على كل وجهي.
الشيء اللي بحب اعمله كرمال اعمل اذا بدكم كونتورينج، بس بحب الكونتورينج كمان ما يكون سميك، كرمال هيك انه بجرب استعمل مرات بيبي كريم. في كتير بيبي كريم فيكم انتم تستعملون. سو انا بجيب اللون الاغمق على بشرتي، الاغمق من بشرتي، و بحط منه على المحلات اللي بدي ابرز، يعني بحط منه هون على خدودي. بيعطي فرق شوي صغيرة عن الفاونديشن اللون يلي أنا حاطته، وبنفس الوقت هو خفيف، ما بحس إنه بشرتي رح تكون سميكة ومدبقة كل النهار. اوكي، وانا لانه اذا بتطلعوا عندي شوي من هون عريض، بحب اني كمان احط شي غامق كرمال ما كتير يبين انه من تحت الحنك عريض، مع انه هو كتير دارج، بس انا ما كتير بحبه، فنتفة صغيرة بغمق عنه. اوكي، وين حطيت البيبي كريم الغامق رح احط البلاش على خدودي، هو بس من نفس اللون تقريبا، لونه ترابي، سو بغير شوي بطفي من تحت كمان، هيك ببين الوجه أكتر، ومن فوق كرمال ثبت ضو. بحط كمية كتير قليلة، يعني أنا ما بكتر. اوكي، هلا رح تقولوا لي ما بتحطي ايلاينر. رح خبركم سر، انه انا ما كتير بعرف حط هيدا الايلاينر الاسود يلي بيجي فوق العين، ما بيزبط معي. اول شيء ما بحط اسود، اذا بدي احط ما بحط اسود، بستعمل البني، اللون البني، لانه اللون البني هو اجمل لعيني وللون بشرتي. انا كتير بيضة، شعري لونه بني غامق، ولا شكل عيني البني اجمل، لانه اذا بحط اسود بتبين عيني كتير صغيرة. فيلي بعمله انه باخد قلم الكحلة اللون البني فوق عيني شوي، برسم خط رفيع يلي بعمله أكتر كرمال العين تفتح ويبين شكلها أجمل، إني بحط نتفة بني من تحت على خط الرموش. اوكي، ويلي بعمله كرمال اسحب العين أكتر هي إني باخد من هون زيح، اوكي، على طرف العين ولفوق شوي بالإصبع ساعده شوي، نفس الشي تاني من اوكي. ترى اوكي، ويلي بحب اعمله كمان انه بقلب العين من جوا يا بحط اللون الابيض، يا اذا لابسه لون اخضر او ازرق بحط هيدا اللون بقلب العين، بيطلع كتير حلو وببين هيك فريش. سو هلا بما انه لابسه بلوزه خضراء رح احط لون اخضر بقلب العين. كمان بسحبه لبرا على زاوية العين، هيك بصير بيختلطوا ببعضهم اللون البني والأخضر، بيطلع كتير حلو والعين بتطلع مسحوبة. اوكي، إذا حبيتوا هذا النوع من الفيديو ما تنسوا تشتركوا بقناتي، اعملوا سبسكرايب وبسوا على زر الجرس ليوصلكم نوتيفيكيشن كل ما بنزل أنا فيديو جديد. في كتير مواضيع بحكي فيها على قناتي، في قصص لها علاقة بالميك اب، لها علاقة بالبشرة، في مواضيع اجتماعية أكتر لها علاقة بنفسيتنا نحن وكيف نقدر نهتم فيها. أكيد بدي أحط ليبستيك رهيق ميك اب لكل يوم، بحط لون جاي على نيود زهري شوي، هيدا اللي بيلبق لي انا. اذا انتم بيلبق لكم النيود يلي جاي على بيج بتحطوا منه، فيكم تحطوا اللون يلي انتم بتحبوه.
فكرة ما بعرف إذا أنتم مثلي، بس أنا بس حط الحمرة بحس الميك اب كله تغير، ببين الميك اب أكتر. هيدا هو الميك اب. في شغلة كمان بحب أعملها هي حواجبي. مثل ما لاحظتوا إنه ما علمت حواجبي. أنا ما بعرف أعلم حواجبي، تكون كتير صريحة معكم، ما بعرف أعلم حواجبي. يلي بعمله هو إني من بعد ما حط الميك اب مشطهم، لكن فيي أقول هلا إنه هيدا هو الميك اب يلي أنا بعمله لكله. إن شاء الله يكون عجبكم. هلا رح فرجيكم بخطوات صغيرة كيف بقدر خلي هيدا الميك اب يصير شوي صغيرة أكتر خارج سهرة. اللي رح أعمله هو إنه فوق العين رح غمق شوي صغيرة. اوكي، هلا من جوا بدي احط لون يكون فاتح، فرح نبش على لون يكون جاي على زهري اكتر. اوكي، اوكي. واللي كمان بعمله انه باللون البني الغامق رح احط شوي صغيرة من تحت العين. وهلا فينا نضل هيك، وفينا كمان نغير لون الحمرة. فينا نحط لون حمرة يكون أقوى شوي مايل على الأحمر. أنا بحب هيدا اللون الأحمر ينحط، خصوصاً إذا كنا رايحين على مناسبة معينة، أو إذا كان في عنا عيد مثل هلأ كريسماس كتير قريب، فحلو اللون الأحمر بكريسماس. رح فرجيكم اللون الأحمر باللبستكس. تعرفوا في كتير أنواع لون أحمر، في اللي كتير غامق، في الفاتح، في اللي بيجي على بوردو. هلا انتو حسب شو حابين وحسب انتو شو لابسين. يمكن انا هلا صراحه ضايعه اي لون بدي حط. رح حط على بوردو لانه بحسه شتوي وخارج كريسماس. اوكي، هلا اكيد فيكم انتم تحطوا كونتور تعلموا شفايفكم قبل وترجعوا تحطوا الحمرة. انا هلا اذا عندي مناسبه معينه اكيد بعمل هيك، بس هلا لانه ماني رايحه لمحل يعني عندي مناسبه او ظاهره مع اصحابي وهيك، بس كرمال تفرجيكم الفرق بين الميك اب. بس نكون حاطين لبستك فاتح وبس نحط لبستك على لون احمر او غامق، كثير بيفرق الميك اب. اوكي، وهيدا هو هيدا هو الميك اب. ان شاء الله يكون عجبكم هيدا الفيديو، ان شاء الله تكونوا حبيتوا الميك اب يلي عم بعمله. اعطوني رايكم اذا عندكم اي نصيحه لإلي كرمال الميك اب، كمان خبروني بخانه التعليقات. وبالنسبه للدوره الشهريه مثل ما قلت لكم ما تستحيوا من هيدا الموضوع ابدا، هيدا شيء كتير طبيعي. وهيدا هيك انا بقول هيدا نعمه من عند الله، انه نحن السيدات عنا شيء اسمه دوره شهريه كل شهر، بالرغم من كل الوجع يلي بنحس فيه ان كان الجسدي أو النفسي. هيدي نعمة من عند ربنا، هو عطانا إياها، وهي بتحدد لنا كتير أمور بحياتنا. ولو ما منا يمكن كان في كتير قصص بالحياة بتتغير. وكونوا أكيدين إنه الأوجاع اللي بنتحملها بالدورة الشهرية هي بتخلينا نتحمل أوجاع كتيرة بحياتنا. بتلاقوا دايما إنه المرأة عندها قدرة على التحمل لكتير أمور وظروف بشعة بتصير حوالينا، لأنه نحن كل شهر عنا وجع معين بنقطع فيه. فبالعكس شوفوا حالكم يا سيدات انه انتم عندكم الدورة الشهرية، والوجع يلي بتتوجعوه بخلال هالكم يوم اللي بتقطعوا فيهم بالشهر هن قوة كرمال نحن نقدر نتحمل كل الأوجاع يلي بنقطع فيها بحياتنا كلها، وبكل الظروف البشعة اللي بنقطع فيها نحن قادرين نتحمل كل شيء بصير معنا. أنا بتمنى أني تكون هيك غيرت لكم شوية جو بهيدا الفيديو. إذا حبيتوا هيدا الفيديو اعملوا سبسكرايب، اشتركوا بقناتي
قناتي. وكمان ما تنسوا تتابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي، على فيسبوك، على انستغرام، تويتر، تيك توك. أنا كاميرا بنطر كل المسجز اللي بتبعتوا لي إياها كرمال نحكي بالمواضيع يلي انتو بتفيدكم. انا بشوفكم بفيديو جديد اذا الله راد كل نهار جمعة رح كون عم نزل فيديو جديد. باي باي.